بقيت الجبل النهارده عشان اموت من جوا. ايه ده؟ بس كنت اقول يو نموت من جوا بقى لما اكلهم كلهم. ما عاوزك حاجه يا عم، انا جعان، انا جعان، ده في جعان ورايا. طب انا هسيب في خفيف واكل دي. طب حلو قوي. ما بقاش بيت الجبل النهارده، شجعان قوي. ايه ده؟ الله، طلعت على الناس اللي بحبه. انا بموت من جوه لما اكلهم كلهم. يا عم يا عم يا عم، انا جعان. يا عم ده بتفلق عن ورايا. طب انا سيبني، انا السيه ديت مش مهم. انا ما لا سيبني حاجه شجعان قوي. لا الله، انا نسى. طب حلو قوي. ايوه، شوف بقى اللي خير جبل النهارده عشان جعان قوي. ايه ده؟ الله، الشكل اللي انا بحبه. لا موت من جوه بقى لما اكلهم كلهم. تعالى يا حبيبي كويس، تعالى. شوف بقى حاجه شجعان قوي. ايه ده؟ الله، شكا انا حلو قوي. شوف بقى دي الخير جبل النهارده شجعان قوي. ايه ده؟ الله، طبيب السكر اللي انا بحبه. نموت من الجوع بقى لما اكلهم كلهم. يا عم يا عم، ده بتفلح كنت هنساه ورايا. طب انا هنسيب له ديت عشان يفلح زي ما انا فلحت. الله، طوفي بالقهوة، ده انا كان نفسي من زمان قوي. يا لا، ده بتفلي ما كنتش شايفه ورايا. طب انا هسيب له التفاهة ديت عشان يفرح ومش مهم انا. شوف بيت الخير جبل النهارده عشان جعان قوي. ايه ده؟ الله، لولي بوب اللي انا بحبها. نموت من جوه بقى، مش عارف اكل انهي واحده. اسكت يا اسكت. بقى شوف الخير جبل النهارده عشان جعان قوي. ايه ده؟